إذا اقترب اللهب يروب للي جرت رياته ارتفعوا الفودم حتى كادوا انقديا تنتي يخرجوا البوت انقديا تنتي الفودم بلالة تجروا الفودة يجود معنا فإذا خمدت يروسين قبنوفتي لهبها بللسي رجعوا في أسفلها جلبوا لا سنة ريد وابجودان نرقجن نبيين وفيها رجال ونساء عرات إذي كيسا ديراب دبرتي تقول لا تجري بالدقنا مقبوكنا كيسا بولا وي كيسا أتشك نرقجن النبيين فقلت من هذا نانجد إينو كان بولا كانت تقبت وابجوكي كان نانجد إنغا فدجد رسولي قال ملايكا لما نانجد جرين برجل لما نانجد انطلق ديمي نانجدني فانطلقنا نديمي حتى أتينا قدمنا على نار دلاني بشان قدامي يسيل كياء من دم ديقا كم فكات لونا بفت ديقا فكاتا بشان كنا ردمني أبجو سنانجد نبي رجل قائم بشان سنة كيسا رجل قرباتك تجر قائم أتش كيسا كنتاؤ وعلى وسط النهر فيه رجل قائم فيه بشان سنة كيسو رجل قرباتك تجر قائم كانت كيسا رابته وعلى وسط النار رجل وعلى وسط النار داري بشان الشام رجل قرباتك تجرى بين يديه حجارة وعلى وسط النار جنان على شط النار رواية مسلم تري كيدني زيكنا وعلى وسط النار ججون أي ناحية النار داري بشان سنم رجل قرباتك تجرى بجوسنا ملائكة بدايقو بين يديه حجارة قلت رسادك تجرى فأقبل الرجل الذي في النهر فإذا أقبل يرو أصغر قال الرجل الذي في النار بشان كي زرابة يرو أصغر قال فإذا أراد أن يخرج يروني بوفده رمى الرجل بحجر لا رمى الرجل الذي بالوسط قربان نداري دابة دربتا بحجر نكات دربتا إسا كيسا داك يسلو سنة فيه في